أول حاجة خصنا نشرحوا الرأي العام شنو هي الإدارة التقنية الوطنية. مع الأسف منذ سنوات وحتى دابا في هذا القرار هذا كنشوفوا الإدارة التقنية بنافذة واحدة، هما الفروق الوطنية ديال الشبان. ولكن الفروق الوطنية ديال الشبان كتجي في التالي ديال المهام ديال الإدارة التقنية الوطنية. لأن في البداية باش بدينا المشوار ديالنا في 2014 رئيس ديال الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم طلب لنا باش نهيكلوا الإدارة التقنية الوطنية ونعطيو برنامج للإدارة التقنية الوطنية. حنا ما دخلتناش في راسنا باش نبداو بالمنتخبات الوطنية اللي كينتظروها الجميع، ولكن باش يكون عندك فريق وطني يكون قوي خاص يكون عندك مؤطرين قويين، خاص يكون عندك لاعبين قويين. دونك إلا ما بديناش بالممارسة في البداية، لأن كتعرفوا في كرة القدم ديالنا الوطنية منذ سنوات كانت بطولة في العصاب، كانت بطولات في العصاب، والبطولات في العصاب كيبداو في المينيم كادي وجونيور، داكور. ومن بعد كانت واحد البطولة في المجيء ديال السي علي فاسيفيري والاشخاص اللي كانوا خدامين معاه خلقوا واحد البطوله وطنيه كيعيطوا لها الشامبيونات ديال لا زون. دونك عندنا بطوله ديال العصاب وكان بطوله ناسيونال. دونك حنايا قلنا الاداره التقنيه الوطنيه خصها اولا الهيكله ديالها تكون واحد لو ديبارتمون سميناه لو ديفلوبمون دي براتيك، هو العمل مع العصاب، لان العصاب كثيره هنايا في المغرب، كان 11 عصبه وكل عصبه كانت كتخدم كما بغات. اليوم الحمد لله بعد 4 سنين، وكنشكر من هذا المنبر الرؤساء ديال العصاب والمديرين الجهويين اللي كيخدموا معهم كيديروا واحد العمل كبير. لينا اليوم كنشوفوا بعض العصاب بداو بطولات ديال اقل من 10 سنين واقل من 11 عام، لهذاك هو الاساس ديال المستقبل ديال كرة القدم. بعد 4 سنين خلقنا هاد الجو في العصاب، وهذاك لو ديفلوبمون دي براتيك عنده اوسي واحد المهام، هو يمشي يشتغل مع المدارس ديال كرة القدم، مع المدارس ديال التربية الوطنية، مع المدارس ديال الشبيبة والرياضة. دونك هذه هي الأساس باش نوضعوا واحد القاعدة كبيرة باش نخرجوا منها واحد النخبة ديال الأطفال. ومع العصاب بدينا هذه دابا 3 سنين كنديروا المنتخبات ديال العصاب، باش كنديروا لي شامبيونات ديال U13 ديال 13 سنه، ديال 14 سنه و15 سنه، الذكور والاناث. دونك كان واحد العمل قاعدي كبير اليوم اللي كيعطينا واحد الارضيه كبيره باش نقلبوا على المواهب اللي غدا غادي يمشيو الفروق الوطنيه. التكوين ديال المدربين هذا بدا في عهد السي علي فاسيفيري، في عهد جنرال بسليمان الله يذكره بخير، المجيء ديال جان بيير مورلان دار واحد العمل كبير في التكوين ديال المدربين، خلق تقريبا 6 ديال المستويات ديال التكوين ديال المدربين. كانت لا ليسانس دي، لا ليسانس سي، لا ليسانس بي، لا ليسانس ا، كان لو فورماتور، كان البريباراتور فيزيك. وحنا اليوم بالعمل مع جان بيير مورلان عندنا 13 مستوى ديال التكوين ديال المدربين. عندنا لي ليسانس كاف، كان لا دي، لا سي، لا بي، لا ا، ودخلنا هذا الموسم الاول. وهذا الفضل ديال الاداره التقنيه الوطنيه اللي مشات وضربت مع لا كاف باش نشرحوا لهم بلي خاصنا نطلعوا المستوى ديال التكوين ديال المدربين ديالنا. عندنا لا ليسانس برو اليوم حنا كيف اوروبا، عندنا لا ليسانس برو، لا ليسانس ا، لا ليسانس بي، لا ليسانس سي، لا ليسانس دي. خلقنا واحد لو ديبارتمون اللي سميناه لو او نيفو. علاش لو او نيفو؟ لان لو او نيفو باش توصل للفريق الوطني خاص دوز بالمراكز ديال التكوين ديال الانديه.
ومع عرفنا باللي المراكز ديال التكوين بعض الانديه كيهتموا بالتكوين بحال المغرب التطواني، بحال فتح الرباطي، الجيش الملكي، اكاديميه محمد السادس. بعض الانديه كيهتموا بهذه الفئات هادو، ولكن كنعرفوا بلي بزاف ديال الانديه ما عندهم حتى شي اهتمام لهذوك الفئات. دونك شنو درنا؟ الرئيس ديال الجامعه قرر، هو اللي قرر باش نعينوا واحد ديريكتور ديال لا فورماسيون، معيد بدني وبعض المدربين، وشرينا حتى دو ماتيريال. واش لا يعقل بلي نادي يكون نادي عريق كبير وما يكونش عنده البواري ولي جيلي باش يدربوا دوك الاطفال. دونك كيف بغيتوا نتوما يكون عندكم فرق وطنيه اللي هما قويين الا ما عندهمش ديجا غير كره باش يدربوا. دونك عطيناهم كاع هادشي، درنا واحد التجربه ديال 3 سنوات، ورغم المشاكل اللي كاينين في الانديه عبر التكوين ديال المدربين خرجنا نتائج. الفريق الوطني اللي انتصر بالميداليه الذهبيه ديال الفرنكوفونيه في ساحل العالج ضد ساحل العالج في لا فينال، وقبل ضد الاغ دي سي في الدومي فينال، في 20 لعبه 17 محليين مخرجين من المراكز ديال التكوين. وهذا العمل اللي دارت الاداره التقنيه مع الانديه اللي كيشرفوا عليهم دوك المديرين الفنيين اللي درناهم. اليوم المنتخبات الوطنيه كاع الناس كيقولوا كاين الفشل. كنقول علاش الفشل؟ منين بدينا المشوار ديالنا الفريق الوطني فوتسال ربحنا لا كان ومشينا لكاس العالم. الشان ربحناها بواحد العمل كبير، عام ونص بالعمل مع جمال السلامي والطاقم ديالو، بواحد اللعبه اللي كانوا ديجا تكونوا مع السي حسن بن عبيشان الله يذكره بخير، اللي دار واحد لو نوايو كبير اللي استمرنا العمل ديالو وحققنا ديك النتيجه اللي هي ايجابيه في الشان. الميداليه الذهبيه ديال الفرنكوفوني باللعبه اللي هما اكثريه منهم كانوا محليين. لي جو ميديتيرانيا ربحنا لا ميداي دو برونز. لي جو افريكان دو لا جونيس بالفريق الوطني اقل من 15 سنه، عمر ما كان شي فريق وطني اقل من 15 سنه في المغرب، مشينا وتفوقنا بالميداليه الذهبيه. من بعدها مشينا درنا لو تورنوا ديال انطاليا، لان اليوفا طلبات من الكونفدراليه الافريقيه لكره القدم باش تنظم واحد الدوري لكاع الفروق اللي هما تاهلوا باش يمشيو لتنزانيا، وزادوا عليهم بعض الفروق الاوروبيه. كان عندنا في الجروب الكاميرون اللي انتصر علينا مع الاسف تنزانيا، كان عندنا الكاميرون، كان عندنا لوغندا، وكانت عندنا بيلاروسي، ربحناهم 3 بهذا الفريق الوطني اللي مع الاسف ما حققش النتيجه اللي كنا كننتظروا في تنزانيا. ورغم الاقصاء في تنزانيا كاع المشاهدين اللي كانوا تما لا اوروبيين اللي كانوا منقبين ديال فروق عريقه بحال ديال لاجاكس او ديال مانشستر سيتي او لا، كيقول لك احسن فريق اللي دار واحد الاداء كبير هو المغرب رغم الاقصاء ديالو، وفيها اللعابه ديال المستقبل، وانا مأكد بلي عندهم مستقبل كبير بالنسبه للفروق الوطنيه الاخرين. دونك الحصيله هي هذه. كنشكرك على هذا السؤال التالي اللي كتقول تناقض. ماشي التناقض على الاداره التقنيه، التناقض على ناصر راقد. علاش؟ لان مازال ما فهمت الجامعه باللي البرنامج والمشروع ديال الاداره التقنيه خاص يكون ديالها، ماشي يشخصوها. أنا كنقولها بالفرنسية il ne faut pas personnaliser le projet, il faut l'institutionnaliser le projet. نهار اللي جيت انايا وعطيت البرنامج ديال اللي كنت باغي حتى 2021، ما درتوش غير على عام ولا عامين، عطيت على 2021 رغم الكونترا اللي كان ماشي حتى 2018. عطيت البرنامج لان اللي كنعتمد عليه هي كرة القدم، تطوير كرة القدم ديالنا الوطنية. ولكن اكيد الا شخصتي لو بروجي غادي تناقض الشخص، ولكن ناقض الشخص سي با ان بروبليم. بغيتي تخدم معاه غادي تستمر، ما بغيتيش تخدم معاه يمشي في حاله. حنا عارفين حنا المدربين كتوقع عقود اللي هما في المده زمنيه محدوده، من بعد ملي كيسالي العقد ديالك كتمشي تقلب على حاجه اخرى. ولكن باش تلقى اسباب باش ما تبقاش خدام مع ناصر هذا خطا كبير، لان انا اللي باغي حنا عطينا الارضيه ديال سميتو. انا مأكد بلي الاشخاص اللي غادي يجيو من بعدنا غادي يستافدوا بهذا العمل اللي درناه منذ سنوات، وهذا هو الافتخار ديالنا. ناصر يبقى ولا ما يبقاش سي با البروبليم.
افكتيمون السؤال ديالك في محله. الموارد البشريه اللي كانوا عندنا، كان بعض الاشخاص اللي عندهم واحد الكفاءه كبيره اللي ساعدوا التطوير ديال كره القدم الوطنيه. مع الاسف كان بعض الاشخاص اللي ما عندهمش المستوى باش يطلعوا المستوى ديال كره القدم اللي في وسط الاداره التقنيه الوطنيه. لا كاينين مع الاسف. كان جوج ديال الحوايج. اولا ما كنعطيوهمش الفرصه باش يخدموا بواحد الاحترافيه ويكونوا مرتاحين باش يديروا العمل ديالهم. لان هذوك الاطور اللي كيكونوا شبان بعض المرات كيكونوا في الانديه كيعطيوهم لي مينيم ولا كادي ولا جونيور، يخسر 3 ولا 4 دي ماتش كيصيفطوهم. شنو باغيين تكوين ديال اللعاب، نخسر 5 ديال لي ماتش. يالو الا طلعت لك 2 ولا 3 ديال اللعابه راه درت العمل ديالي. علاش بوركوا تو مي ريكروت انايا كتاخذني في النادي باش نتكلف بالشبان، باش نكون لك الشبان، ماشي باش نكون لك فريق باش يربح البطولات المينيم وكادي. شحال ديال الفروق كيربحوا مينيم كادي وعمرهم ما كيخرجوا شي لاعب. داكور نو عندنا اوتور خصنا نعطيوهم الفرصه. انا منذ 2 كنطلب بعض الاطور اللي عندهم كفاءات باش يدخلوا معنا الاداره التقنيه الوطنيه، ومازال ما قررت الجامعه باش الدخول ديال هاد الاشخاص اللي عندهم كفاءات وعندهم تجربه وعندهم واحد العقليه احترافيه. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في لاشين يوتيوب وبارطاجيو الفيديو وديروا جيم وتابعوا الدار على مواقع التواصل الاجتماعي.